نقول لك واحد القضية، دخلها في دماغك وسد عليها مزيان. راه وقت الزرود والنشاط كلشي كيبان حبيب، ولكن نهار المعقول والشدة تما كيتغربلوا الرجالة من الذكور. ديرها قاعدة في بالك، الدبان كيتجمع غير على المرقه والوسخ، اما النحل الحر عمرو ما كيقرب للوسخ، كيقطع الطريق الواعره باش يلقى غير الورد النقي. اللي طحتي ولقيتي راسك بوحدك ما تحزنش، هذه اشارة، واللي كان محتاجك مشى. وهذه حالتي كل صباح، شغل ما كيساليش. نقول لك واحد القضية ندخلها لك في العقل ديالك. شتي نهار طيح ما تسناش شي حد يمد لك يدو، الطيحه ديالك مسؤوليتك بوحدك. وهذاك اللي كتشوف فيه بعينيك وكتقول غادي يعاوني، راه اللي بغى يعاونك يعاون راسو بعدا. نزيدك، راه ماشي شغل بنادم في الحلم ديالك، شغلو غير في الفشل ديالك. الا شافوك طايح كيتشفاو فيك، والا شافوك ناجح كيحسدوك. توريهم لا البداية ولا الطريق. نوض تكمش، خدم على راسك بالليل والنهار، وخلي النتيجة هي اللي دير الحس. ديك الساعة ما يسولك حد كيفاش وصلتي. الضحك كيتباع في السوق، ولكن النية عمله مقطوعة. راه الظل ديالك وانت مولاه كيسمح فيك غير كتدخل للظلام. صحاب الوقت بحال الطيور المهاجره كيجيو غير نهار الربح، وملي كيطيح الثلج والبرد وقت الشدة كيهزوا الرحيل وكيخليوك بوحدك. راه قلة قليله صادقة احسن من جيش ديال المنافقين كيتسناو غير يسالي من التبصيل باش يمسحوا يديهم فيك. الظروف هذه جماعة ديال الفاشلين، الا تزاديتي في الغيس ماشي ذنبك، ولكن الا بقيتي فيه راه اختيارك. الدنيا بحال الحلبة ما كترحمش اللي طاح، كتحترم غير اللي كياكل العصا وكيوقف يكمل. ما تبقاش تسنى الزهر يدق بابك، الزهر كيمشي عند اللي كيخدم وعنده كتافو مشمرين. فيق من الغفلة، راه في سوق البشر السلعة اللي كتلح في الارض كيدوزوا عليها بالرجلين. ما ترخصش راسك باش يشريك بنادم. بنادم بحال الكاموني، الا عطيتيه وجهك بزاف وحركتيه كيعطي الريحة. كون بحال الذهب مخبي وقليل وغالي، وكون بحال الجبل الراس في السماء والجدر في الارض، ماشي بحال الميكا اللي جا كيديها. ديرش النية في كل شيء، راه حتى الملح كيشبه للسكر. عاشر عامل، ولكن صوارة قلبك خليهم عندك. اللي بغاك غيشوفك بقلبه قبل عينه. عيش عزيز وما تفرضش راسك على حد، راه اللي شبع من خبزك يقدر يجوعك في المحبة. القلب دار والساروت غالي، الا عطيتيه للرخيص غيخوي لك الدار ويخليك انت غريب وسط ناسك. عمرك ما تحرق راسك باش تضوي الطريق لواحد عمى، ودير في بالك اللي دار راسو في النخاله كينقبو الدجاج، واللي دار قيمته فوق الراس كيمشيو ليه الناس محنيين. الدنيا ماشي امك باش تحن فيك، الدنيا سوق، عندك السلعة يحترموك. حيت نهار توقف على رجليك حتى اللي قال مستحيل غيولي يحلف ويقول انا كنت عارفك غتوصل. هاك هادي وسجلها عندك دابا نيت. فالظروف القاصحه تما فين كيتفرز معدن الرجال الحقيقي، اما الهضرة الزوينة والزواق هذيك راه اي واحد يقدر يقولها. الدنيا حال وحوال، واللي كان معاك في الضفة يقدر يغرقك ويغيب. الشدة مدرسه كتعلمك تفرز الصحبة من الصحبة المصلحة. يا ولدي خذ هذا الكلام وزنو بالجوهر، ما يغرك زين المظهر، راه الزواق يطير ويبقى المعقول. دير النية وبات مع الحية، حيت مول النية ديما ربي ناصرو ومغطيه. عيش حياتك عزيز النفس وما تحني راسك غير اللي خلقك. اللي دار فيك الخير ديرو تاج فوق راسك، ويلي نكر عشرتك خليه للزمان يوريه بلا ما تعاتب. الدنيا دواره وكبرها تصغار. المهم تهلا في الوالدين هو الرباح، وصفي قلبك، راه ما دايم غير وجه الله والاثر الزين. يلا الله يعاون.